اليوم غادي نغلف واحد علبه كتكون عاديه كيفاش نحولوها علبه كهديه نقدموا فيها الهدايا ديالنا. غادي نصوبها البنيته يلاه زادت. الا بغيتو شي حاجه مميزه وشي حاجه اللي ديروها بيديكم وتبقى سوفونير وتبقى ذكرى لهاد البنيته هذه وتقدروا تدمجوا حتى وليداتكم، علاش لا؟ في هاد الاشغال هادو كينميو القدرات ديالهم. هاد الكريطينه هادي انا خديت فيها الكيك. ممكن لكم ديال اي كرتونه، ممكن تكون ديال صباط ولا ديال شي حاجه اخرى، ماشي مشكل. المهم نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نحتاجوها، غادي نحتاجو توب بوبلين. حاجه اخرى بغيت نضيفها هي انه نقدروا نخدموا باي حتوب عندنا في الدار، اي حاجه غوز، اي حاجه. الابداع ما عندوش حدود. يمكن لك تجيك بزاف الافكار، تكون عندك شي حاجه وعليها تبني واحد الفكره، علاش لا؟ عندي اللونغازا، هادشي كلشي كان عندي في الدار، ما شريت حتى شي حاجه وقررت باش نصوب هاد البوكس هادي بواحد الطريقه زوينه بزاف. ان شاء الله نتمنى من الله تعجبكم وتبعوا معايا حتى الاخر باش تشوفوا النتيجه كيفاش غادي تكون ان شاء الله. ونبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نخدموها هي هاد الغلاقه ديال الكرتون. اول حاجه غادي نديرو هاد اللوط هذا. انا عندي لوط على شكل قطن، يمكن لك تاخدي لوط عادي جدا ديريه. وغادي ندير فوق هاد القطعه ديال البوبليم اللي ديجا انا فصلتها على الغلاقه ديال الكرتون. ديما شدوا العبار من هنا وانتم غاديين كتعبروا. ملي تبغيو تقطعوا انتم غاديين كتعبروا حتى لهنا وكتزيدوا 3 سنتيم اولا 2 سنتيم ديال فين غيلصق هنا. 3 سنتيم من الجويه كاملين، 3 سنتيم او 2 سنتيم على الاقل، 2 سنتيم باش يلصق وباش يكون الفينيسيون مزيان. التغلف ديال الغلاقه ديالنا. غادي ناخذوا ستيلو، غادي وسنتيم غادي نعبروا هذا القطر هذا وغادي نديروا علامه في النص وغادي نقسموا هذا النص هذا حتى نقسموه على جوج، نديروا علامه هنا وعلامه هنا غادي نجيو للنص لهاد البلاصه هذه وغادي نشوفوا يتكون لنا واحد المثلث هكا، مثلث باش يجي العبارات مزيانين. وغادي نديروا واحد علامه هنا، علامه هنا وعلامه هنايا، يكون على شكل مثلث. من بعد ما علمنا بالستيلو ديالنا هاد النقيطات هادو اللي غنديروا فيهم لي بيرل، دابا غادي نديروا اللونغازا هي الاولى حيت غادي يبقاو يبان لنا دوك النقيطات ديال الستيلو.
كملنا التغليف ديال الغلاقه ديالنا. غادي نحطوا هادو باقي ما لصقتهمش، غادي نحطوا هاد لي بيرل هادو على هاد الشكل هذا، وغادي نحطوا هاد الوريده هذه على هاد الشكل هذا، ونتلاقاو ان شاء الله. كملنا اللقطه ديال الكرتونه. دابا غادي ندوزو باش نغلفو الكرتونه. ديجا قطعت الثوب، غادي نخدمو على هاد الشكل هذا، هاد القياس هذا غادي نعبرو من هنا، غنعبرو من هنا ونزيدو 2 سنتيم حتى لهنا ثاني، ندوزو 2 سنتيم فين غادي يلصق الثوب، فين يبقى الشيب ديال الثوب باش لصقنا في الكرتونه. اما بالنسبه للدوره ديال الكرتونه كناخدو اكثر منها باش يجيونا لي بلي، باش يجي الكرتونه زوينه.
لان هنايا ما بقاليش، كانت عندي غير ورقه وحده، ما كفاتنيش الغلاقه والجوج جوايه ديال الكرتونه نديرهم برا. اضطريت باش نقطع داك الحواشي ونديرهم وندير باني بيهم. من بعد غادي ناخدو واحد الغيفون بحال هذا، يمكن لكم تستعملوا اللي بغيتو باش نغطيو هاد البلاصه، هاد الحويشات هادو، هاد الحاشيه. نحصلوا على هذا الشكل هذا. في البوكس ديالنا والصندوق ديالنا على هذا الشكل هذا، كنتمنى يعجبكم. كنتو استفدتوا من هذا الفيديو. خليتكم على خير ولقاكم على خير ان شاء الله في فيديو جديده.